عمل كده، وقف كده زي الوحش، وبعد كده عمل كده. اخواتي وحبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. الفيديو النهارده هيعجبكم قوي. رجعت تاني من باب السحر يا اخواتي، بس بفكره تانيه. وهحاول الراجل ده قايله ان هو ساحر، ان الباب ده بتاعه. ثانيه واحده بنشوف رد فعله ايه. الراجل ده واقف بقاله فتره كده، عايز انكشه. السلام عليكم حاج. عامل حاجه؟ شايفك واقف بالك شويه كده. مستني الميكروباص. رايح فين؟ راح حلوان. حلوان؟ احسن ناس من حلوان. احسن ناس. بقول لك الباب ده يا ابني اهو، ده مش بتاعي، ما اعرفش. ده بتاعك يا حاج. ما اعرفش بتاع مين. يا حاج بتاع ازاي؟ دي العافيه مش بتاعي. يا حاج انا يا ابني مش شايفك بتاعي، واقف. دلوقتي يجي صاحبه ياخده، مش بتاعي، ما اعرفوش. الباب ده فيه عفروت. يا عم عفريت، انت بتستعبط في عفاريت دلوقتي؟ اسمع مني يا عم ما معليش تصدقش. صوتك، معليش ما صوتك. تصدقش التهيؤات والكلام دوت. انت عفريت ايه اللي هيطلع دلوقتي؟ انت ساحر يا حاج، انت ساحر يا حاج، ساحر. والباب ده بتاعك. لا مش بتاعي. انت ساحر والباب ده بتاعك. الم الناس، اجيب الناس والمهم. لم الناس. الم الناس واقول لهم ان انت الواحد الوحيد. على الرصيف يجي صاحبه ياخده دلوقتي، انا ما اعرفوش. ماليش انا دعوة. شايف واحد يا حاج بعينيا دول، دخل من اهو كده اهو، وما عداش من الناحيه الثانيه. انت يا باشا بتجيلك تهيؤات. يعني ده مش بتاعك، دي ده مش بتاعك. تهيؤات. لا ما اعرفوش. مش طريقتي يا حاج، انا عاقل وبكامل عقلي. هيعدي ازاي وما يعديش ازاي يعني انت مش مقتنع؟ لا مش مقتنع طبعا. ايوه مش مقتنع. انت عارف عمل ازاي يا حاج؟ انت عارف عمل ازاي؟ عمل ازاي؟ تعالى يا حاج، بص. تعالى يا باشا. شايف الباب ده؟ وقف كده زي ما انا واقف كده بالظبط. ايوه. وقعد يعمل كده جور استكبني ها ها، جور استكبني ها ها. وبعد ما عمل كده، عمل ازاي بقى؟ عمل ازاي؟ عمل كده. احلى عم حسن. الله يبارك لك. انا كنت بهزر معاك في الفيديو. أيوة. زيع زيع يا معلم. زيع يا باشا. حبيبي يا باشا. وقف كده زي الوحش، وبعد كده عمل كده. اخواتي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو النهارده مختلف ويا رب يعجبكم. الراجل ده واقف بقاله شويه، تقريبا هيركب عايز يروح مكان يروح، ولا جاي راجع من شغله. انا هحاول ان انا ابسطه شويه. يا حاج عامل ايه؟ الحمد لله. شافك واقف بالك شويه كده. استنى الميكروباص. لسه راجع من الشغل ولا ايه؟ بقول لك يا حاج، انا شافك واقف بالك شويه، والباب ده تقريبا بتاعك. الخشبه انت ناسيها باين؟ بتاعتك؟ عاوز ايه؟ الخشبه دي بتاعتك؟ عاوز ايه منها يعني؟ هي كده بتاعتك يا حاج. يبقى انت كده الساحر. ساحر ايه يا ابني؟ انت مجنون ولا ايه؟ كده انت الساحر. انت قلت ساحر بتاعتي. ايه؟ انت قلت بتاعتي. ايوه بتاعي، انا راكنه هنا مستني الميكروباص. انت عاوز ايه؟ انا شفت واحد بقى يا حاج، خد اقول لك. لا اوعى طيب كده. عاوز ايه انت؟ في عفريت يا حاج هنا يا حاج. انا شفت عفريت واحد ايه؟ عدى كده وما طلعش من الناحيه الثانيه. عدى منين يا؟ انت من هو؟ اتجننت ومجنون انت ولا عاقل ولا فيك ايه انت؟ يبقى انت الساحر. هلم الناس واقول انت الساحر. ساحر ايه؟ انت الساحر. انت اتجننت. انت الساحر. انت مجنون. هو ده الساحر. الباب ده بتاعك يا حاج. يا عم بتاعي بص يا حاج، عارف عمل ازاي؟ ايه؟ انا شايفه بعيني الاتنين دول. يا رب وقفنا يا حاج اوريك. طب ازاي؟ انا واقف مكانك كده بالظبط. ازاي يعني؟ ماشي. راح هو واقف مكاني كده بالظبط. راح عمل كده جورستك بني ها ها. جورستك بني ها ها. وبعد كده عمل كده يا حاج، وقف كده زي الوحش، وبعد كده عمل كده. احلى عم خالد في الدنيا. ايه بهزر معاك يا غالي. حبيبي. موافق نذيع؟ نذيع نذيع يا باشا. نذيع وابسط الناس. حبيبي يا غالي. حبيبي.